هذه الجولة 35. بالدانس يتقدم، عدى، عرض، ديبالا استلم، ديبالا يتلاعب، ديبالا يمرر تصويبة قوية، لوكاكو، الله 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 الله، رفضوا مصافحته، عليهم تحمل مواجهته الآن، عليك أن تتحمل مواجهته. لوكاكو يرد ويسجل، لا يتأخر، يتواجد في الموقع، يسجل ويحتفل. لوكاكو يتقدم لمصلحة روما ولمصلحة الذئام. بالدانسي يبدأها، لوكاكو ينهيها، هرب من كيا بريمير. إنه لوكاكو، إنه لوكاكو، من ترفض مصافحته، عليك أن تتحمل مواجهته. يا للقطة، يا للعبة، شوف الكرة، شوف التصويبة، كانت من ديبالا، تعود بعد ذلك من كريستانتي. لوكاكو ينتظر، إنه لا ينتظر الكرة، إنه ينتظر المباراة، ينتظر المباراة. 1-0 يسجل لوكاكو في المباراة الكبيرة، بعد أن غاب في هذا الموسم عن التسجيل في الكثير في المباريات الكبيرة. إلى كيزا، كيزا لو استلم، كيزا يتصرف، لاعب على لاعب، ممكن يعدي، ممكن، الله الله، العرضية في مكان الراسية، الله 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 الله، خير وسيلة للهجوم في اليوفنتوس هو الدفاع يا بريمير، هو الدفاع يا بريمير. يسجلون بطريقتهم، يسجلون عن طريق عادتهم المفضلة. إن لم يفعلها جاتي سيقول بريمير أنا هنا، سيظهر دانيلو أحيانا أخرى. لكن يا كيزا، لكن يا كيزا، أنت لما تتصرف، أنت لما تصنع، شوف الزحفة، شوف اللعبة، طلع المدافع برا ورجع اليوفي، رجع اليوفي، رجع اليوفي. يا للعرضية، يا للارتقاء، لا يمكن الوصول لك يا بريمير، إنك دفاع اليوفنتوس وعليك أن تقوم بذلك. هكذا من يلعب لليوفنتوس على الدفاعات، أنه يقدم لهم التحية وكأنه بالتأكيد أحد قادة اليوفنتوس. يا للاحتفال، يا للاحتفال، 1-1، إنهم يعودون على شيء. الكرة بترجع والتمريرة بترجع، وصلت إلى من يعود بهم، الله على السحبة، تصويبة يا رب، مستحيل يا كيزا، مستحيل، اكسر القائم، اكسر المرمى، افعل ما تريد يا كيزا. انظروا لهذه اللقطة، يا للقطة التي كادت بأن تقتل جماهير الأولمبيكو. شوف المرور، شوف، شوف التصويبة، شوف، شوف كيزا، شوف، متعني يا كيزا، متعني يا كيزا. التصل مقطوعة لمصلحة روما، استمع إلى الصوت، استمع إلى الصوت، وشاهد المنظر، بيلعب للكرة، الله يا تامي، يا تامي، مرمى، تنفس الصعداء، تنفس الصعداء، ماذا أهدر تامي، ماذا أهدر تامي. شوف إدوار، شوف بوبي لعبها صح، هنا التصويبة تصطدم في الجزري، أمامك المرمى، تركت كل المساحة، اخترت الجزري، واللقطة التي ضاعت كان يمكن لجماهير روما الليلة أن